اهلا وسهلا، مرحبا بكم معي في قناتي موضوع جديد. اليوم ان شاء الله غنهضر على واحد الموضوع اللي كيهم جميع السيدات في لاكويزين، اللي اي وحده كتمناها تكون عندها، وهي غساله الاواني. شنو هما الشروط اللي خصها تكون، شنو المنافع ديالها، كيفاش كتخدم، واش بصح عندها منافع ولا ما عندهاش، حيت كاينه بزاف ديال الناس كاينه كيقول لا ماشي مزيانه، وكاينه الناس اللي كيقولوا مزيانه. شنو هي الاهم مارك اللي كاينه. انا ان شاء الله من خلال هذا الفيديو غنقربكم من خلال لا ماشين ديالي ومن خلال التجربه ديالي شنو هما النصائح اللي غنعطيكم، وكنتمنى ان شاء الله انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير. كتبغي تشري غساله الاواني كتحير وما كتعرفش راسها فين شنو غتعمل. نفس الشيء وقع لي انا ملي مشيت لا غروند فاس، بغيت نشري الاله الغسيل. كنت عندي فواحد لا مارك في بالي انني غنشري واحد لا مارك، بحكم انني كنسمع الناس كيهضروا عليها، كيتكلموا عليها، كيقولوا المنافع ديالها. الوغ ملي مشيت انا سميتو جبرت بزاف ديال لي مارك. هذيك لا مارك اللي كنت مقرره غنشريها، ما لا داير داك الاسم ديالها، فيها بزاف ديال لي موديل. المهم انايا النصيحه اللي غنعطيكم قبل ما نهضر لكم على الغساله ديالي هو انكم ملي تمشيو لا كروند فاس من الاحسن تسقسيو العاملين اللي تما، ما تشوفوش الثمن وما تشوفوش يعني لا مارك اللي معروفه. راه بعض المره كتكون لا مارك معروفه وما كتكونش كتخدم مزيان، وبعد ما كيكون الثمن ديالها عالي بزاف وفي نفس الوقت ما كتكونش خدامه مزيان. لهذا ان شاء الله انا غنقول لكم تجربتي انا من خلال الغساله ديالي اللي هي ويلبول، وكيفاش انني يعني شريت هاد لا مارك هذه بالخصوص، واخا انا كانت عندي فكره واحده اخرى. اول حاجه غتشوفوا ننصحكم بها قبل تشريو غساله الاواني هما انكم تاكدوا من جوج حوايج. تاكدوا انهم من يعني ان الضمان شحال فيها ديال الضمان، واش عام ولا عام ولا 3 سنين. انا كل ما طولت سميتو الوقت ديال الضمان كتكون احسن. والثاني ان الناس صيانه ما بعد البيع، يعني الا وقع شي حاجه لا قدر الله انهم يجيو يصلحوا هذيك. غنبداو على بركه الله. بالنسبه ديالي الغساله الاواني ديالي انا كما كتشوفوا شريت ويلبول، واحد الماركه اللي بصراحه شريتها دابا انا عندي لمده 3 سنوات. عندي شنقول لكم زعما رائعه بزاف. انا ضد الناس اللي كيقول لكم ما كتعجبهمش غساله الاواني. انا هذه كنسميها الحبيبه ديال لاكويزين. هذه لا حبيبه ديال لاكويزين، الحبيبه ديال المراه بصفه عامه، خصوصا في الايام اللي كيكون عندنا الضيوف، كيكون عندنا رمضان، كيكون عندنا الحفلات في الدار، كيتجمعوا الاواني بواحد الشكل غريب بزاف. وطبعا ما يمكنش انك بوحدك واخا تكون معكش اللي يعاونك ما تقدرش انك تغسل داك المواعن كاملين. الوغ غساله الاواني انا كنعتبرها مهمه بزاف في المنزل وكتنفع بزاف. وثاني حاجه اللي مهمه هو انها صحيه، لانك كتغسل الاواني بواحد درجه الحراره كبيره، كتوصل حتى 60 درجه، يعني كتعقم لك الاواني مزيان. نبداو على بركه الله. بالنسبه للويلبول غنوريكم ان شنو هي الخصائص ديالها، وهذه بالخصوص هاد لا مارك هذه ويلبول. الحاجه اللي فيها مزيانه بزاف هو انهم كلهم فيهم 6 سيونس، وفيهم بلس دو بلس، وفيهم هاد الموديل هذا هو واحد السيستم جديد. انا نقرب لكم الكاميرا. جديد، هو سميتو باور كلام. هذا واحد السيستم جديد في ويلبول عاد ظهر مؤخرا، يعني مزيون بزاف. نبدا لكم بالسيستم ديالها. نفتح لكم لا ماشين تشوفوها من داخل. انتم كتشوفوا فيها جوج الارفف. الرف الاول فيه هذا اللي كنحطوا فيها الاواني، فيها هادو اللي كيطلعوا واللي كيهبطوا. هادو كيطلعوا الا بغيتي تعملوا فيهم الطباصل، وكينعسوا الا بغيتي تعملوا فيهم القوامل اولا الكاسرونات. عاد ان شاء الله مع الفيديو غنقول لكم شنو هو المنفعه ديال هاد دور كلان. شنو هو هاد السيستم الجديد اللي دخل في غساله الاواني. بالنسبه للطبقه الاولى كاينه هنايا هذه بالنسبه للكاسرونات. هانتوما كتشوفوا هنا كتعمل لك كاسخول، كتوقف لي كاسخول هنا وكتوقفوا. علاش هادو داروهم هنا؟ لان غتلاحظوا داخل عندي نقرب لكم الكاميرا هذا واحد السيستم هذا كيرش الماء. شوف هذا راه كيرش الماء، هذا الحمار كما كتشوفوا راه كيرش الماء من هنا
هذا واحد الحاجه جديده في الفويل بول، هو ان هذا السيستيم هذا كيرش الماء من لهنا ومن لهنا. الوغ ملي كتعمل لي كاسخول هنايا داك الجهد ديال الماء يقدر يطيحوا، كتعمل لهم هادو باش ما باش كيتحبسوا. هذه اول حاجه. ثاني حاجه كاين الرف الثاني. الرف الثاني فيها هاد هنا كنحط انا الكيسان. بالنسبه لي هادو ممكن تستعملوا، هادو كيوقفوا. انتم الا كان عندكم كيسان طوالين نوقفوهم كيوقفوا. الا كان عندكم كيسان طوال وكتنعسوهم، الا كان عندكم كي هذا هنا كتحط داك سميتو الطوالين، داك اللي كتحركوا بهم اللحام وداكشي. هنا كتعمل زليفات، هنا كتعمل طبيصلات، وهنا كتعمل لي فورشيت ولا المواس الا ما حضروكش هنايا. الحاجه الثانيه هو انها انا نقول لكم داخل بالنسبه للناس اللي ما عندهمش فكره كيفاش كتخدم هذا الفلتر. بعد مره كنحطوا القشور ما كيكونوش مصفيين مزيان، الوغ كي داك الزبل حاجه كلشي كيبقى هنا مطعد الملح كتعمرها، هي كتكب فيها الملح، كتكب فيها الملح. هي ملي كتسالي العمر هي كتوقف داك ملي كتعمر مزيان من الملح كتوقف. كاينه عندي انا هنا، كاينه قلت لكم هذا ديال الماء، هذا هو كيبان لكم هنا. كاينه عندي انا هذا، وعندي هذا فيها جوج ديال الماء، رشاش من هنا ورشاش من هنا ورشاش كما قلت لكم. هذا جديد بالنسبه يعني هذا مخير سيستم ديالو. بالنسبه للخدمه ديالها والبول سهله بزاف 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 بزاف. عندها فيها 7 ديال السيستم. كاينه سيستم ايكونومي، كاينه سيونس، كاينه هادو ديال القوام الكبارين، كاينه هذا 4. المهم فيها 7. كاينه هذا ديال الليل انه كيخدم ساكت بلا بالنسبه اللي كيخدموا في الليل. كاين هذا الكريستال. هذا الكريستال كاينين الناس كاينين بعض الغسالات الاواني اللي ما فيهاش هذا. حنا كنعرفوا ان بعض المره كنحطوا الكيسان وكيخرج لنا مضبين، ومن داك الضبابه كيكون جوج ديال السبب، اما الملحه اما الحراره بزاف. عليها عملت هذا السيستم ديال هذا ما كيفوتش فيه 30 درجه باش ما كيتخسروش الكيسان، وفي نفس الوقت كيخرجوا برينتي وكيخرجوا مزيانين. وحاجه اخرى بالنسبه لهذه هنا هذا البول هو انها ممكن تخدم بجوج ديال الانواع ديال الصابون، اما باستيات داك سميتو باك اولا ليكيد. وهنا الليكيد كما كتشوفوا انا نقرب لكم الصوره، ها هما عندكم عامل لكم هنايا القياس ديال الليكيد. بالنسبه للليكيد ها هو الليكيد، ها هو شتي القياس ديالو كيقول لكم الحد ديالو. هذا لافونتاج اللي مزيان بزاف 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 هو البول، لان ماشي ضروري انك تستعمل غير لي باستيات، ممكن تستعمل حتى الليكيد. وهنا طبعا كيتعملوا البريانتي. ندوزو دابا للسيستم ديال الخدمه ديالها. نشوفوا هنا انا ديالي عندي فيها 7 دي سيستم كما قلت لكم ايكونومي. ها هما نقول لكم انا كل واحد شنو هو الميزات ديالو. انا بصراحه كنستعمل 5. علاش كنستعمل 5؟ كنستعمل 5 لانه اول حاجه ما كيعملش صداع في الليل، هذه اول حاجه. ثاني حاجه هو انه يعني ما كيخسرش الماء بزاف، كيهز غير 14 لتر. ثاني حاجه هو انه كيخرج لي القشوع، يعني ما كيأثرليش على الكيسان، في نفس الوقت كيخرج لي الماعن مزيانين. هذا بالنسبه للسيستم ديالها. وكتبقى انتينا السيستم اللي غتبغي، يعني اللي بغيتي كتخدموا به انتما كتشوفوا. واللي كيبغي يستعمل ايكونومي كيستعمل ايكونومي. بالنسبه للويلبول الحراره ديالها كتبدا من 30 درجه حتى 60 درجه. هذا هو السيستم ديالها بالنسبه للحراره. وبالنسبه للماء كتهز من 7 لتر حتى 14 لتر على حسب السيستم اللي غتخدم، يعني من 7 لتر د الماء حتى 14 لتر د الماء. ندوزو الطريقه ديال التشغيل ديالها. بالنسبه للتشغيل ديالها ساهل بزاف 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 بزاف. من هنا هاد لابوطون كتشعل كما هو معروف. ها هي طفات لي معروفه، هانتوما كتشوفوا. هذا بي خاص بالسيستم ديال يعني باش هذا كاينه 1. ها هي 2 فيها 59 دقيقه، فيها 3 فيها 45 دقيقه، فيها 4 فيها ساعه و35 دقيقه، وكاينه 5 فيها 3 دقائق و30 دقيقه، وفيها 6 30 دقيقه. هذا الا بغيتي يعني يكون عندك غير خفافين ما كتكونش قشور مسخين اواني مسخين.
وكاين 7 اللي فيها ساعه و47 دقيقه، واخر سيستم هو 8 هو اللي قلت لكم انا خاص بالكريستال بالكيسان. ندوزو هذا ديالها غتشوفوا هنايا ملتي زون. احنا كنعرفوا ان كاينين بعض اللي غسالة الاواني انهم اللي كيكون كيخدموا دومي شارج، ولكن لافونتاج ديال هاد الغساله ولكن دومي شارج كيكون يعني غير في نسبه الماء اولا يعني كتكون نسبه الماء ما كتقشطرش بزاف، ما كتخسرش بزاف. لافونتاج ديال ويلبول العكس، ويلبول بالنسبه لدومي شارج فيها واحد لافونتاج مزيان بزاف انا نوريه لكم. لافونتاج ديال ويلبول هو انها كتخدم دومي شارج. غتقولوا لي حطوا لي ماشين ديال لافيسي كيخدموا دومي شارج، ولكن بالنسبه لهذا السيستم اللي كيدار في الويلبول هو انها كتخدم لك كما نشوفوا داخل. عملتي المواعن هنا كتخدم لك هنا، عملتي المواعن هنا كتخدم لك هنا، يعني ما كيخدموش لا ماشين كلها وكتنقص لك من الماء، لا هذه كتخدمه اما كتخدم لك الفوقانيه يعني كتلمبي لك كتغسل لك الاواني اللي الفوق الطبقه الاولى اولا كتغسل لك الاواني اللي الطبقه الثانيه. نوريكم كيفاش غنعملوا. والبول اش غنقول لكم اون مارك اللي تري فاسيل بزاف سهله بزاف ديال هذا ديالها، وبصراحه اش غنقول لكم راها مهمه بزاف بزاف بزاف. كنمشيو كنشعلوا هنايا لا ماشين، انتم غتشوفوا كاين واحد البوطون هنا سميتها ملتي زون، انا نقربها لكم وشوفوها ملتي زون. هاد ملتي زون كتمشي للسيستم ديال سميتو، كتمشي للسيستم ديال لا ماشين وكتعمل بي هذا 1 كتمشي بي 2 كتبرك على هاد ملتي زون كتعطيك ها هي 1 اما الطبقه التحتانيه اولا بغيتي الفوقانيه كتعمل الثاني الفوقانيه. شفتوا الوغ ما حتاش تخدم لا فيسيل كلها باش تغسل واحد الطبقه، ولا مثلا عندك شي حوايج تقشع بزاف كتعمل لك. انا كنقول لكم نعاود لكم كتمشي بلاتين نرجع ندو 1 هادو كتبرك على هاد ملتي كتعطيك 1 السفلي اولا كتعطيك دوزيام ايطاج وكتخدم لا فيسيل ديالك عاديه. وهاد السيستيم هذا انا متاكده ما كاينينش في لي زوطخ مارك الا في ويلبول. ندوزو هاد لابوطون هادي ديال 3 سكوند. هادي لافونتاج الثاني اللي كاينه في ويلبول هو ان كما قلت لكم قبيله كتخدموا جوج ديال اما ليكيد، انا غنوريكم النوع ديال الصابون اللي كنستعمل اولا كتعمل باستيات. نتوما كتشوفوا ها هي كنتمنى انها تكون واضحه. ها هي 3 سميتو هنايا اما كتستعمل باستي اما كتستعمل ليكيد. وبالنسبه للسيستم مثلا الا بغيتو انكم تبدلوا مثلا عملتوا شي سيستم وما عجبكمش وبغيتو تبدلوا ما كتطفوش نهائيا لافيسير، كتجي لهنايا هاد فين كاينه بلاي وكتبرك عليها واحد 3 ديال السكوند هو كيتبدل اوتوماتيك سميتو لافيسيل. كما قلت لكم الويلبول شريوها وما غتندموش. انا ما كنعملش اشهار ولكن تجربتي الخاصه مع لا ماشين الافي ماشين الافي هي انها ويلبول ماركه غزاله. اول حاجه سهله، ثاني حاجه اقتصاديه في الماء والضوء، ثالث حاجه هو انها يعني سهله الاستعمال. وبصراحه لحد الان ما لقيتش مشكل معها. غنوريكم دابا الصابون اللي كنستعمل بالنسبه لافيسيل. ندوزو هاد لابوطون هادي ديال 3 سكوند. هادي لافونتاج الثاني اللي كاينه في ويلبول هو ان كما قلت لكم قبيله كتخدموا جوج ديال اما ليكيد، انا غنوريكم النوع ديال الصابون اللي كنستعمل اولا كتعمل باستيات. نتوما كتشوفوا ها هي كنتمنى انها تكون واضحه. ها هي 3 سميتو هنايا اما كتستعمل باستي اما كتستعمل ليكيد. وبالنسبه للسيستم مثلا الا بغيتو انكم تبدلوا مثلا عملتوا شي سيستم وما عجبكمش وبغيتو تبدلوا ما كتطفوش نهائيا لافيسير، كتجي لهنايا هاد فين كاينه بلاي وكتبرك عليها واحد 3 ديال السكوند هو كيتبدل اوتوماتيك سميتو لافيسيل. كما قلت لكم الويلبول شريوها وما غتندموش. انا ما كنعملش اشهار ولكن تجربتي الخاصه مع لا ماشين الافي ماشين الافي هي انها ويلبول ماركه غزاله. اول حاجه سهله، ثاني حاجه اقتصاديه في الماء والضوء، ثالث حاجه هو انها يعني سهله الاستعمال. وبصراحه لحد الان ما لقيتش مشكل معها. غنوريكم دابا الصابون اللي كنستعمل بالنسبه لافيسيل. لافيسيل ديالي كنستعمل هاد الانواع هادو ديال الصابون. كنستعمل انا هذا الغسيل باستيه نتوما كتشوفوا
هذا غزال هاد فينيش. بصراحه انا بدلت لا مارك واحد المره، ولكن ما كنتش عليكم ما عجبنيش. كاينه هذا باستيات، وهذا ليكيد كما قلت لكم قبيله. هذا ليكيد صابون ديال لافيسيل بحق ليكيد، ولكن انا هذا كنستعملو ملي كيتسالى لي هادي على بال ما كنشري مثلا ما كيكونش عندي حاضر كنستعمل هذا البرينتي، هذا كما كنقولوا حنا الملمع ديال الاواني. ضروري كتعملوه، من الاحسن تعملوه. انا كنستعمل حتى نفس المارك، ولكن كاينين بزاف ديال المارك زعما كيتباعوا. هذه واحد الباستيات كتعمل لافيسيل واللافادورا. هذا باش كتنيطويي لو فون ديال الاواني كامله ديال سميتو ديال الكهرباء. كنتمنى ان شاء الله انني مثلا نكون قررت لكم الموضوع ديال لافيسيل. انا بالنسبه للكلمه غنعطيها للسيدات اللي كيقول لك لافيسيل ماشي مزيانه. بالعكس، انا كنصح اي سيده هو انها قبل ما تشري اي حاجه في المطبخ ديالها من بعد البوطاغاز والثلاجه هي لافيسيل، لان حنا الوقت ديالنا كامل كندوزو في غسيل الاواني. يعني كندوزو النص نهار ديالنا في غسيل الاواني. لهذا انا كنصح كل وحده زعما اللي تقدر ملي تفكر انها تشري لافيسيل، غتعاونها بزاف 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 بزاف. وانا بصراحه كنصح اي وحده كنتمنى انها تكون عندها في الدار تعاونك ومهمه بزاف. كنتمنى انني نكون عطيتكم شي نصائح وخصائص على غسالة الاواني اللي ما يكونش عطاوها لكم واحد اخرين. وكنتمنى ان شاء الله ان الفيديو يكون خفيف وظريف عليكم وتكونوا تبعتوه حتى الاخر. ما تنساوليش الاشتراك والجيم وتبارطاجيو الفيديو باش يعمل فائده. الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش تعملوا اشتراك في القناه ديالي وتفعلوا الجرس باش تلقاو اي جديد، وتعملوا جيم اذا عجبكم موضوع الفيديو.